بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا اليوم على قناتكم تعلم اللغة الفرنسية ابتداء من الصفر. درسنا لليوم faire un curriculum vitae, un CV, comment bien rédiger votre CV, les 10 règles d'or et les 10 erreurs à éviter. إذا في هذا الدرس سنتعلم كيفية comment bien rédiger votre CV، كيف تقومون بصياغة سيرتكم الذاتية بشكل جيد. إذا سنعطيكم les 10 règles d'or، النصائح أو القواعد الذهبية العشر التي عليكم أن تقوموا بها، وأيضا في المقابل les 10 erreurs à éviter، الأخطاء العشر التي يجب أن تتجنبوها أو تتفادوها. Nabda bi les 10 erreurs à éviter. Voici la liste des 10 erreurs à éviter pour ne pas voir votre CV transféré directement à la corbeille. إذن هذه الأخطاء العشر التي عليكم أن تتجنبوها لتتفادوا أن تروا سيرتكم الذاتية transférer إذا تحول directement مباشرة على كوربي إلى سلة المهملات. أولا 1. Manquer de précision dans les dates، les compétences linguistiques. إذا أن تقوموا بخصاص في تحديد بدقة تاريخ فيما يخص السيفي chronologique. إذا هناك نوع من السيفي الذي يعتمد على les dates أي التاريخ، les durées أي المدد الزمنية. إذا يجب أن تكونوا دقيقين في كتابة التواريخ والمدة الزمنية. et les compétences linguistiques والمهارات اللغوية. 2. Placer une photo de mauvaise qualité ou loufoque. إذا أن تضعوا مثلا صورة رديئة الجودة أو لوفوك أو صورة تبدون فيها بوضعية غير جيدة. 3. Donner un mauvais titre. مثلا أن تكتبوا عنوان سيء لسيرتكم الذاتية. إذا le titre d'un CV doit être attirant. إذا يجب أن يكون يشد انتباه الركروتور القارئ. يجب دائما أن نضع عنوان فيما يخص العمل الذي نريد أن نمتهنه وليس خارج إطار المجال أو الميدان الذي نبحث فيه عن عمل. 4. Faire un CV standard, c'est-à-dire très simple sans personnalisation. إذا مثلا الخطأ الذي نقع فيه أو أننا نقوم بنسخ ولصق أنواع من السيفيات نبحث عنها في الانترنت. إذا هذا خطأ. يجب أن نقوم بإعطاء طابع شخصي personnaliser votre CV. إذا أن تكتبوا مهاراتكم الشخصية وأن لا يكون السيفي الذي تكتبونه فقط لشخص تعرفونه أو فقط لأنكم وجدتموه في الانترنت. دائما ضعوا لمستكم الشخصية لسيرتكم الذاتية. 5. Utilisez des termes trop techniques, acronymes spécifiques à votre métier dont 4 personnes connaissent le sens. إذا الخطأ الذي نقع فيه استعمال des termes مصطلحات trop techniques جد تقنية، acronyme spécifique à votre métier. إذا تكون مختصرة تخص مجال مهنتكم dont 4 personnes connaissent le sens، حيث أن يكون فقط 4 أشخاص يعرفون معنى هذه المصطلحات. إذا عندما نكتب CV لا نقوم باستعمال كلمات تقنية أو مصطلحات تقنية لا يفهمها أحد سوانا أو أحد في مجال عملنا. إذا دائما تكون الكلمات واضحة ولا نكتب فقط كلمات مختصرة.
خفيف. Utilisez un papier de mauvaise qualité. استعمال ورق جودة رديئة. إذا يجب هذا الخطأ، يجب أن نستعمل ورق جودة جيدة. إذا عندما نكتب السي في يجب مراعاة جودة الورق الذي نكتب عليه. Écrire au recto et au verso du papier. إذا لا يجب أن نكتب السي في على الواجهتين اليمنى واليسرى. يجب أن نكتب على واجهة واحدة فقط. إذا هذا الخطأ يجب أن نتفاداه. Écrire au recto et au verso du papier. Faire des fautes d'orthographe. وضع أخطاء كتابية أو إملائية. إذا حذاري من الأخطاء لأن السي في هو مرآة الشخص الذي يبحث عن عمل. إذا كان بداية يعطي سيرة ذاتية مليئة بالأخطاء فما بالك بالعمل. Faire une présentation non aérée qui ne facilite pas la lecture. إذا مثلا أن تقوموا بتقديم السي في أي السيرة الذاتية بطريقة لا تسهل القراءة لصاحب العمل. 10. Laisser des trous dans son CV, c'est-à-dire des années sans aucune activité professionnelle. إذا ترك فراغات في السيرة الذاتية أي ثغرات c'est-à-dire des années sans aucune activité بمعنى أن تتركوا سنوات بدون أن تكتبوا أنشطة مهنية activité professionnelle. إذا عالجنا هذا الموضوع أننا قلنا إذا كان لدينا فراغات أي مثلا سنوات توقفنا فيها عن العمل من المفضل استعمال CV تيماتيك وليس CV كرونولوجيك لأن قلنا أن CV تيماتيك يعتمد فقط على مواضيع العمل وليس على سنوات العمل بينما CV كرونولوجيك قلنا أنه يعتمد على سنوات العمل نحدد فيه المدة أي السنة التي بدأنا فيها العمل حتى انتهينا. إذا كان هناك فراغات أو توقف عن العمل طويل يفضل استعمال CV تيماتيك. الذي لم يرى الأشخاص الذين لا يعرفون ما معنى CV تيماتيك أو CV كرونولوجيك ما عليهم إلا أن يعودوا للدرس الأول والدرس الثاني فيما يخص السيرة الذاتية. إذا كانت هذه الأخطاء 10 التي يجب تفاديها عند كتابة السيرة الذاتية. نمر الآن on passe aux 10 règles d'or. إذا القواعد 10 التي تمكن من كتابة سيرة ذاتية مثيرة أو سيرة ذاتية تجلب اهتمام le recruteur. Un CV contient beaucoup d'informations pour réussir à donner toutes ces informations sans ennuyer le lecteur. Elle est primordial de respecter certains principes pour réussir donc son CV. Il faut un CV contient beaucoup d'informations. السيرة الذاتية تحتوي على الكثير من المعلومات. Pour réussir à donner toutes ces informations لننجح أن نعطي جميع هذه المعلومات sans ennuyer le lecteur دون أن نشعر القارئ بالضجر نقصد به le recruteur. Il est primordial de respecter certains principes. إذن إنه من الأساسي primordial نعني بها أساسي de respecter أن نحترم certains principes بعض المبادئ أو أغلبية المبادئ التي سنذكرها dans les 10 règles d'or. Pour réussir donc son CV il faut إذن لننجح في كتابة سيرتنا الذاتية يجب Premièrement, soigner la présentation avec une bonne mise en page.
إذا يجب أن نعتني بتقديم السيرة الذاتية avec une bonne mise en page مع وضع جيد للصفحة. لا باج هي الصفحة لأن قلنا لا يجب أن نكتب على الواجهتين recto verso. إذا تقديم السي في مع احترام معايير تقديم الصفحة التي سنكتب عليها من حيث حجم الكتابة ونوع الكتابة. donner un titre accrocheur. إذا إعطاء عنوان مثير accrocheur أي أنه يجلب انتباه le recruteur. fournir toutes les informations de contact que ce soit les numéros de téléphone les mails. إذا إعطاء جميع معلومات التواصل que ce soit les numéros سواء كان فيما يخص الأرقام le numéro de téléphone soit portable soit fixe سواء الهاتف النقال أو الهاتف الثابت. les mails أيضا العنوان على البريد الإلكتروني. mettre en valeur les compétences en rapport avec l'emploi recherché. إذا نعطي أهمية للمهارات التي لها علاقة بالعمل الذي نبحث عنه. أي أننا إذا كانت لدينا مهارات متعددة يجب il faut mettre en valeur les compétences en rapport avec l'emploi recherché. إذا نسلط الضوء على المهارات المتعلقة بنفس العمل الذي نطلبه. produire un CV clair et bien aéré afin d'assurer une meilleure lisibilité. إذا إنشاء سيرة ذاتية produire un CV clair واضحة et bien aéré afin d'assurer une meilleure lisibilité كي نمكن قراءة جيدة. lisible أي أنه قابل للقراءة. La sixième règle au nord, être précis en allant directement à l'essentiel à propos des compétences, expériences, responsabilités, tâches et résultats. إذا أن تكون دقيق بالتدرج مباشرة إلى l'essentiel ما هو مهم à propos des compétences فيما يخص المهارات أي l'expérience أو الخبرة responsabilité المهام أو المسؤوليات les tâches المهام et résultats النتائج. إذا يجب الدقة في تحديد المهارات الخبرات المسؤوليات المهام وأيضا نتائج هذه المهام. être honnête sans mentir dans son CV. إذا أهم شيء أن تكون صادق honnête sans mentir إذا بدون كذب dans son CV. إذا حذاري من الكذب أو كتابة أشياء غير صحيحة في السيرة الذاتية لإثارة اهتمام le recruteur. إذا il faut être honnête. bien mentionner ses centres d'intérêt pour que l'employeur puisse cerner la personnalité du candidat. إذا يجب أن نحدد جيدا مركز اهتماماتنا pour que l'employeur puisse كي يستطيع المستخدم cerner la personnalité أن يحدد شخصية المترشح le candidat. إذا le centre d'intérêt هو من أهم les rubriques من أهم الفقرات في السي لأنها تحدد شخصية المترشح. إذا يجب أن نكتب وأن لا نستخف بهذه الفقرة. être positif afin de donner l'assurance au recruteur. أن تكون إيجابي كي تعطي الثقة للمستخدم.
réutilisez les termes employés dans le descriptif de l'offre d'emploi. إذا اعتماد إعادة استعمال مصطلح مستخدم employé dans le descriptif في وصف العمل الذي تريدونه. إذا هنا انتهينا les 10 règles d'or pour réussir à écrire un CV et pour attirer l'attention d'un recruteur. إذا كانت هذه النصائح العشر et les 10 erreurs à éviter pour ne pas voir votre CV transféré dans la corbeille. إذا أتمنى أن تتبعوا النصائح وأن تتفادوا الأخطاء. أشكركم على حسن انتباهكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.